اخواتي وحبايب قلبي اذا كانوا ولاد او بنات، كل متابعين يعني وكل حبايبي. اسف الفتره ديت هضطر اغيب عن السوشيال ميديا شويه لاني هغير المحتوى بتاعي. انا قررت ان انا هغير المحتوى بتاعي. حد هيقول لي يا دبابه انت محسسني ان انت شيخ. عايز اقول لك يهدي الله من يشاء. دلوقتي بقى عندي مسؤوليه كبيره، 600 الف متابع على التيك توك وعلى جميع المنصات. عندي متابعين الحمد لله وفي ناس كتير بتحبني، بس انا حسبتها بيني وبين نفسي. لما قعدت مع نفسي وحسبتها لقيت ان دي مسؤوليه كبيره، ان كل شخص من دول بيتابعني وكل شخص من دول بيسمع مني كلمه او لفظ، فهو بالتالي انا كمان بشيل ذنب. انا كمان بشيل ذنب مش هو لوحده. فانا في اطفال كتير بتحبني وانا اعتبر زي مؤثر عليهم، باثر عليهم. كل كلمه بتطلع مني بتاثر على الاطفال ديت. فعشان كده قررت من هنا، الحمد لله يشهد عليا ربنا، قررت ان انا اغير المحتوى. فهغيب الفتره ديت لاني بجمع فلوس، يعني ان شاء الله باذن الله بجمع فلوس عشان اشتري اضاءه واشتري مايكات واشتري الحاجات ديت. لان اللي جاي باذن الله هيبقى كله عباره عن محتوى نصايح. هيبقى فيه كوميدي بس في الاخر هوصل لك رساله بدون الفاظ، بدون اي حاجه غلط. والناس اللي كانت زعلانه مني بالفيديوهات الالفاظ اللي انا بعملها انا اسف، لان ده كان الواحد تايه في دوامه ومش عارف هو بيعمل ايه. بس الحمد لله يعني ربنا فوقني للي انا بعمله. وان شاء الله باذن الله كل اللي جاي هيكون خير. ربنا يوفقني باذن الله واجمع فلوس المايكات وان شاء الله باذن الله والاضاءه وكده، وباذن الله كل اللي جاي هيكون جميل. انا من النهارده هوقف تصوير لحد ما اوصل للي انا عايزه باذن الله، لحد ما اعمل اللي انا عايزه في الخير ان شاء الله باذن الله. واللي عايز يكمل معايا من ال 600 الف او على بقيه المنصات شرف كبير ليا والله العظيم، وبحبكم قسما بالله. واللي مش عايز يكمل برضه شرف ليا واخويا وحبيبي واحسن ناس في الدنيا. وعايز دعوه بس، اسف حاجه اخيره بس قبل ما اقفل الفيديو، دعوه حلوه منكم بس ان ربنا يوفقني في الجديد اللي انا بعمله، وعايزكم تشجعوني في الخير عشان اقدر اكمل. يعني مش اعمل فيديو فيه خير ما يجيبش، واعمل فيديو فيه كلام قله ادب والكلام دوت يطلع ريتش كبير. لا، عايزكم تشجعوني دايما في الخير عشان استمر في الخير واتعب، وبحس ان انا بتعب بفايده. الناس بتحبني والناس بتتفرج عليا. وشكرا ليكم، اسف ان انا طولت عليكم. شكرا.